كاينه اللي كتلتزم بالريجيم، كدير sport، كتنعس مزيان، محاسبه les calories ديالها ديال النهار، وكتلقى راسها واخا هادشي كامل le poids ما بغاش ينقص ليها. كتلقى راسها يعني كاع هادشي دايراه و les calories كتحسبهم وكلشي، كتقول لك انا stress من بعد منو كن éviter اي حاجة تخرجني على ال programme ديالي، ولكن الميزان راه ما كيبغيش ينقص ليا، وحتى المقاسات ديالي كيبانوا ليا بحال بحال، ما كاين حتى شي فرق. وحده من بين هاد البنات تواصلت معايا وقالت لي: اسماء، انا عندي هاد le problème وما عرفتش اشنو ندير. هي مشتركة عندي من l'Italie. فقلت لها: واخا، نبداو وغادي تفهمي الاخطاء اللي كديريهم. وفعلا مورا شهر، تبارك الله ما شاء الله، نقصت معايا اكثر من 5 كيلو. فهي بدات بوزن ديال 107 وحاليا راها 102، وقريب اننا نهبطوا على 100، لان الحمد لله le corps ديالها كيستجب بطريقة اللي هي زوينه. واخا كنكونوا فايتين 30 عام، خاصنا نعرفوا غير البرنامج اللي كيوالمنا باش هكا كنكسبوا الكتلة العضلية وكنقصوا نسبه ديال الدهون. كل ما كانت عندك الكتلة العضلية ممتازه، كل ما الحرق عندك غادي يكون ممتاز. وكذلك يعني حتى النفسية ديالك كل ما كانت مزيانه وعرفتي كيفاش تنظمي الجهاز العصبي ديالك وكيفاش تحكمي فيه، غادي تكوني غادية في واحد الطريق ممتازه. Alors تحية لكاع المشتركات بعدا اللي عندي، فتبارك الله ما شاء الله عليهم، غاديين مزيان، خاصة انه العيد قرب و en même temps العطلة الصيفية قربات، فكلشي باغيين انهم ينقصوا الوزن وكلهم باغيين انهم تكون عندهم واحد الرشاقه زوينه. والحمد لله، مني كتكوني غادية مزيان وغاديه بالبرنامج الصحيح، فاكيد انك غادي تلقاي نتائج ممتازه. وكانت الفرحة ديالها كبيرة البنات، كانت الفرحة ديالها كبيرة مورا ما انها شافت الميزان ديالها من 106 ل 102. عرفتي راه ما تيقاتش راسها.